والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما لابد أن تعطي نفسك برهة بسيطة. نعم، الفترة بسيطة مثل دقيقة فيها تستشعر وتحضر وتجهز المقام الآخر في أذنك مثل والضحى والليل إذا سجى ما سليم طالما أنت في مقام واحد ليس البرهة برضه، ولكن إذا انتقلت تعطي نفسك برهة مثل والضحى والليل إذا سجى ما هذا التحضير وتجهيز المقام الآخر كي تنتقل إليه بسهولة ويسر. صحيح؟